مشاعر الحب والانتماء لهذا الوطن المعطاء لا تختلف باختلاف التضاريس، بل تزداد حميمية بقمم جبال الحد الجنوبي. فمن جبال الحشر بمحافظة الدائر اختار الشبان الاحتفاء باليوم الوطني والتعبير عن مشاعرهم اتجاه الوطن بطريقتهم الخاصة من خلال السير براية التوحيد على سفوح الجبال ورفعها على القلاع الأثرية التاريخية للرمز إلى العمق التاريخي من جهة، والأمن والأمان ورغد النماء من جهة أخرى. من قمة جبال الجنوب الرفيعة جالس وعبر عن شعوري ومرتاح، الدار غالي والوطن ما نبيعه، نفدي ترابك يا بلادي بالأرواح، يا دارنا حنا حصون منيعة، ما يهمنا يا موطني كل صياح، نحمي حدودك من حق للوديعة، ما نخاف من وهن الليالي والأشباح، حكامنا تحكم بحكم الشريعة، صاروا لنا في عتمة الليل مصباح، من عقب ما كنا في جهل وقطيعة، صرنا نعيش بأمن وإيمان وفراح، حكام نجده للصدور الوسيعة، يشهد لهم بالطيب تاجر وفلاح، حب الملك والدار فينا طبيعة، من حبهم يلقى المكاسب والأرباح، ومن رادهم بالشر لحد يطيعة، إبليس يتبرى من الشخص لا طاح. يشكل الوطن عشقا أصيلا لكل إنسان ترعرع على ثراه، ويستشعر بكل شموخ نعمة الأمن والأمان والاستقرار والعطاء، وتزداد مشاعر الفخر شموخا لأهالي القرى الحدودية بالحد الجنوبي، ومنهم أهالي محافظة الدائر لوقوفهم على ركن من أركان حدود هذا الوطن العظيم. راية العز ترفرف، وحدود وطن أبية، وموطن شامخ، ومواطنون تملأهم مشاعر الاعتزاز والفخر في يوم المجد لوطن كله أمجاد. من جبال الحشر بالحد الجنوبي، زاهر المالكي، محافظة الدائر، جازان.